regroupement, le regroupement selon les annexes embryonnaires. Alors, هنا على حساب les annexes embryonnaires اللي هما l'anamniote ou amniote. هذا واحد un autre résumé. عافاك واش البلاسونتير كيكونوا عند لي ماميفير؟ Oui. مي قلتي لينا كي البلاسونتير هي ساك فيتيلا. Non. La placentaire هي المشيمة، هي le chorion. المشيمة. Le sac vétélin هو واحد le sac كيكون فيه le nutriment l'embryon باش ياكلو. حيت في وسط البيضه راه كيبقى واحد داك الفلوس اللي كيكون في وسط البيضه راه كيبقى يتغدى على شي حاجه. دونك منين غيتغدى خاصها ضروري واحد لي نوتريسيون تكون ليه باش يبقى ياكل ويكبر ويديفلوبا ديفلوبمون الى كرواسونس ديال داك البوسان. شكون اللي كيعطيه هذا الشيء؟ هو داك لو ساك فيتيلان. باش كتسمع البلاسونتا ما كنبقاوش نهضروا على لو ساك فيتيلان حيت اصلا ما كاينش واصلا ما عندوش دور، حيت الام كتكون كتغدي الولد ديالها، ما غتحتاجش واحد لو ساك فيتيلان ديال واحد لو ساك دو ريزيرف باش تخليه له. حيت البيضه فاش كتفقس البيضه كتخرج على الام صافي، ما كتبقاش عند الام. راه البيضه كتبقى بوحديتها، دونك ما كاينش اللي غيغديها، كنخليو لها واحد شويه د لو ريزيرف. داك لو ريزيرف هو لو ساك فيتيلان، هو لو فيتيلوس. عند البلاسونتير، عند لي زانيمو بلاسونتير مثلا الام، مثلا الانسان، الام ما غاتحتاجش واحد لو ساك تخليه له، ديجا هي فوق ما كلات داك الام كياكل حتى له بيبي. دونك ما كنهضروش على ساك فيتيلان عند البلاسونتير. مثلا عند لي ماميفير ما كنهضروش على لو ساك فيتيلان نهائيا، ما كنبقاوش نهضروا على لو ساك فيتيلان. ولكن عند ان تيب دو ماميفير ما كنهضروش على لي ماميفير. راه لي ماميفير فيها لي مونوتريم وفيها لي اوتيريان وفيها كوم لي كونغورو، ما قلتش بالضبط شنو سميتهم. كاين ثلاثه ديال لي كلاس عند لي ماميفير، دونك تنوصلوا لهم ونزيدو نتريطيو هادشي مزيان. لي ريبتيل ولي وازو عندهم لو ساك فيتيلان حيت كيبيض، حيت اوفيبار كيبيض كيخلي واحد لو ريزيرف. لي ماميفير ما كنهضروش على لو ساك فيتيلان نهائيا. واش تفهمات؟ الونتويد هو لو ساك فيتيلان. نو. دونك دابا مزيان. دونك كتشوفوا هاد الفلوس هنايا، هاد البيضه هادي كتشوفوا هاد التصويره. اوكي اوكي، شوفوا معايا هنايا فين كاينه لا سوغي، الفيتيلوس. كتشوفوا فين كاين الفيتيلوس؟ الور هذا هو لو فيتيلوس، هذا هو لو فيتيلوس، هذا هو لو ساك دو ريزيرف، هذا هو لو ساك فيتيلان، وهذا. الور غوغاردي لوتر كوتي، لو ليكيد الونتويد. شوف لو ليكيد الونتويد كيفاش داير. ما كيتغداش هو على هذاك لو ليكيد الونتويد؟ نو نو، ما كيتغداش عليه، كيتغدى على هذاك الشيء اللي في لو ساك فيتيلان. شوف لو ساك فيتيلان باش تعرفوا مزيان، هو المح ديال البيض. فاش كتسمع المح د البيض كتعرفوا هو لو ساك فيتيلان. ولو ليكيد امنيوتيك كيكون مع لومبريون. انت شوف هنا لو ليكيد امنيوتيك كيكون في وسط لومبريون معاه. فرقتوا دابا ما بين هاد الثلاثه ديال لي تيرم، لو فيتيلوس، لو ليكيد امنيوتيك، لو ليكيد الونتويد. عافاك شنو الدور ديال الالونتويد؟ الدور ديال لالونتويد هو دابا هو هادشي اللي شرحنا دابا. بحال شي مومبران. هو واحد لا مومبران. شنو كدير؟ كدير لاكوميلاسيون دي ديشي. دوك لي ديشي اللي فاش كيكون لومبريون كيتغدى، لومبريون كيبقى ياكل،
ضروري غادي يكون كيدير كيسيكريتي واحد لي ديشي، كيفرز واحد لي ديشي، واحد مثلا بقايا ياك، هذاك لو ساك كيخبعها تما. لاكوميلاسيون دي ديشي كيدير لو موفمون هيدريك وكيدير لو موفمون فوسفوكالسيك اللي هي لا سوليبيليزاسيون ديال لا كوكي اون جينيرال، وكيخليه انه يدير لا ريسبيراسيون. هادو هما لي غول ديال لونتويد. صافي مفهوم؟ اوكي نرجعوا لي لك. بلاسونتير شكون هما؟ لي بلاسونتير هما الحيوانات اللي عندهم المشيمه كاملين. اي حيوان كيحمل كنسميوه بلاسونتير، يعني عنده مشيمه، عنده بلاسونتا، كنسميوهم دي زانيمو بلاسونتير، وكيكونوا في لا كلاس ديال لي ماميفير. مسيو وي واش لي تيغيان حتى هما عندهم بلاسونتا لي زوتيريان هما نفسهم لي بلاسونتير، لو ميم تيرم. و نون تيغيان لونتيريان هما نون تيغيان وي لونتيريان هما وي ليكزامبل ديال لونتيريان كاين فيه الكونغورو. وي ما عندهمش بلاسونتا. نو ما عندهمش بلاسونتا، عندهم واحد لو ساك كيخليو فيه داك لومبريون تيكمل النمو ديالو، تيكمل لا كرواسونس ديالو. كاين واحد لو ساك. ميرسي. اوكي دونك نرجعوا للكور. قلنا هنا واحد لو بوتي ريزومي اوسي لي تيترابود. دونك لي تيترابود راه لي زونفيبيان مع لي تيترابود مي امنيوتيك انامنيوت، مي سو سون دي زانيمو انامنيوت. لي زاغنات سوبر كلاس دي زاغنات، لا سوبر كلاس دي اغناتوستوم اللي فيها الكوندريكتيان لوستريكتيان اي لي زونفيبيان سون انامنيوت. عفاك عندي واحد السؤال، وي واش كاينه شي غولاسيون ما بين البلاسونتا والامنيوز؟ Oui, le placenta englobe l'amnion. L'amnion dans la placenta. Donc, واحد كاين في واحد. دابا حيت قلتي لينا هذيك الدجاجه اللي وصلت الفلوسه، الدجاجة اللي وسط الفلوسة. ولكن زيد. دونك مال ديك الدجاجة اللي وسط الفلوسة. ولكن هذاك راه انا منيوط حيت كتبين. ولكن راه تديهم في زعما لي زوازو في الكلاس ديال الامنيوت، يعني غيكون عندهم هذاك الامنيوز. عندهم لامنيون. الوازو انا منيوت اصلا مش امنيوت. الوازو امنيون. امنيوت كاتبها ماشي انا منيوت. وي امنيوت. الوازو امنيوت. الوازو عنده لو ليكيد امنيوتيك. حنا ديجا عاد ورينا لكم دابا بينا قلنا لكم راه الفلوس عنده لي ليكيد امنيوتيك ووريتكم ديك لا فوتو. ولكن حاجه هو كيبيض. علاش عمركم شفتوا شي وازو كيولد؟ نو دونك راه كيبيض. دونك الوازو كيبيض ياك. الا كان الوازو كيبيض راه امنيوت. كاع الكلاس ديال لي وازو راه امنيوت. وهاد لا فوتو اللي وريتكم هنايا راه ديال وازو. ها هي في انتيريور دان نوف دوازو. دونك وهنايا قرينا بانه لو ليكيد انامنيوتيك اي لو ليكيد الوندويد. Donc, les animaux d'oiseaux, tous les oiseaux
ce sont des animaux amniotes. OK, مفهومة؟ Oui, c'est clair. OK. نرجعوا لا بلاسونتا. دونك هذه لا بلاسونتا، هذه بلاسونتا، هذه كامله كتسمى بلاسونتا. هاد البلاسونتا كتكون في ليتيروس، كتكون في الرحم ديال الانثى، وكتكون لينا البلاسونتا في لا بيريود ديال لا جيستاسيون، ديال البيريود ديال الحمل. في لا بيريود ديال الحمل كتما فين كتكون لنا هاد لا بلاسونتا. دونك لا بلاسونتا هي اللي كتكون كتبروتيجي لو بيبي. هاد لو ليكيد اللي هنا بالازرق كتشوفوه بالازرق، هاد لو ليكيد هو لو ليكيد امنيوت، هو لو ليكيد امنيوتيك. وهما كما كتشوفوا هنا داك الحبل السري. هاد الحبل السري هو ملي كيجيو لي نوتريمون à travers les vaisseaux sanguins maternels. Donc les vaisseaux sanguins ديال الام. وحنا كنعرفوا بان لو سون est un transporteur ديال الاكسجين وديال لي نوتريمون. دونك منين غيتغدى هاد لو بيبي كيتغدى à partir de l'ombilic اللي هو الحبل السري. هنا اللي قلت لكم بانه ما كيحتاجش ان ساك فيتولان، ما كيحتاجوش، ما عنده ما يدير به. دونك ما عندوش شي ضروره ولا شي اهميه هذا لو ساك فيتوليس، دونك ما كيكونش. دونك فيما كتسمعوا واحد لانيمو بلاسونتير نساو بان راه عنده ساك فيتولان نهائيا، ونساو لي فيتوليس. دونك j'espère que vous avez compris. alors ندوزو هاد لو ريزومي. وي كتعاود هاد اللقطه الاخرى اللي قلتي ما سمعتش. اوكي مرحبا. قلت لكم شي لي زانيمو بلاسونتير نهائيا ما كنهضروش على لو ساك فيتيلان وما كنهضروش على فيتيلوس نهائيا، حيت ما عندوش دور هنا، ما عندوش دور. لي ريزيرف اللي في داك لو ساك فيتيلان في البلاسونتير كيجيو ابارتير ديال لومبيليك ديال داك الحبل السري. دونك الام ديما كتغدي داك لو بيبي، يعني ما كاينلاش يبقى عندهم واحد لو ساك فيتيلان. هنا لو ديفلوبمون شنو هو؟ من لي ريبتيل لي وازو عندهم لي زوف وعندهم لو ساك فيتيلان. فاش غنجيو لي زانيمو لي ماميفير وبالخصوص عند لوردر ديال لي بلاسونتير او لي زوتيريان غنلقاو بان عندهم واحد لا بلاسونتا. دونك ولا واحد لو ديفلوبمون ديالاش او ليفوليسيون ما بقيناش كنحتاجو ان ساك فيتولان. ولات الام عندها واحد العلاقه مع لو بيبي، يعني كتبقى تغديه حتى كيتولد، حتى كتوصل واحد لو مومون ديال لاكوشمون هو الولاده. دونك ما عندنا ما نديرو بساك فيتيلان، ما عندنا ما نديرو بواحد لو فيتيلوس، داك المح اولا داك لو ريزيرف ما عندنا ما نديرو به. ديجا راه الام كتعطيه لولدها. هادشي علاش عند لي بلاسونتير ما عمركم تهضروا على فيتيلوس. دونك مفهومه؟ وي ميرسي. اوكي.